طب علاج الورم ازاي؟ يبقى هو بيجي العيان كل تفكيره ان هو عايز الورم اللي في رجليه ده يختفي. هو مش مهم عنده الورم ده يبقى وراه ايه، مهم قوي ان الطبيب يفهمه، يقول له الورم ده دي علامه لوجود خلل سواء كان في رجليك نفسها او في جسمك بصفه عامه. فمهم جدا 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 ان احنا نعرف ايه سبب الورم ده ونعالجه. علاج الورم سهل، ممكن اديك دواء ينزل الميه وتقلل الملح في الاكل الورم بيروح، لكن المشكله اللي ورا الورم ايه. فمهم. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ هي حلقتنا النهارده هنتكلم على موضوع مهم اعتقد ان هو بيهم كتير من حضراتكم، وهو انتفاخ او تورم القدمين. دي حاجه مهمه جدا وبتهم ناس كتير. هنتكلم على اسباب تورم القدمين، وايه اهم الفحوصات اللي المهم ان احنا نعملها، وايه العلاج لو كان ليها علاج. هتتابعوني ولكن بعد الفصل. اول حاجه ايه موضوع تورم القدمين ده؟ ده ارتشاح للميه تحت الجلد، الميه الزايده اللي في الجسم بيحصل لها ارتشاح تحت الجلد وبيحصل انتفاخ في الرجلين. طيب ده سببه ايه؟ يا اما اسباب عامه في الجسم، يا اما حاجه ليها علاقه بالقدم نفسها. ابدا بالسهل. لو واحد عنده مشكله في القدم نفسه، زي ايه؟ واحد عنده مشكله في الاورده بتاعت الرجلين، واحد عنده جلطه سواء جلطه قديمه او جلطه حديثه، ده ممكن تسبب له تورم في رجلين. واحد عنده دوالي الساقين ممكن تسبب له تورم في رجلين. واحد عنده مشكله في الاوعيه الليمفاويه بتاعت الرجلين. ايه الاوعيه الليمفاويه دي؟ هو ربنا خلق لنا مسارين لصرف المخلفات بتاعت الانسجه، اللي هو الاورده والاوعيه الليمفاويه. الاوعيه الليمفاويه دي بعض الناس بيبقى خلقه ربنا كده بتبقى عندهم الاوعيه الليمفاويه دي ضعيفه او قليله، فمع ما بيكبروا شويه في السن ممكن يجي لهم رجليهم تورم وتبقى يعني توصل لمراحل صعبه جدا يعني. ده بسبب الموضوع ده. في بعض الناس بيحصل لهم انسداد في الاوعيه الليمفاويه دي. نتيجه ايه؟ نتيجه حاجه دوده شهيره قوي اسمها الفلاريا، تيجي تنتقل عن طريق البعوض، موجوده في بعض الاماكن يعني متوطنه في بعض الاماكن، ودي بسبب التهابات في الاوعيه الليمفاويه دي وانسداد ليها ويحصل تورم شديد قوي في القدم. دي حاجات خاصه عيوب في القدم نفسها. طب ايه بقى الامراض العامه اللي ممكن تسبب ورم في الرجلين؟ اشهر حاجه الكبد، تليف الكبد. خد بالك دي من الاعراض المبدئيه قوي اللي ممكن العيان يجيني بيها وهو ما يعرفش ان عنده تليف في الكبد. يجي العيان يقول لي يا دكتور انا رجليا بتورم، فانا جاي لك عشان رجليا بتورم. وبعد كده بنكشف عليه نبص نلاقي الراجل ده عنده فعلا تليف في الكبد. فمهم قوي من الاعراض الاولانيه والمبدئيه واللي بتيجي بدري قوي موضوع تورم القدمين. ايه تاني؟ الناس اللي عندهم مشاكل في الكلى زي الفشل الكلوي، زي الناس اللي عندهم التهاب في الكلى عامل ارتشاح للزلال في البول بكميات كبيره، الناس دول ممكن يجي لهم تورم في القدمين، وده غالبا كمان بيبقى يصاحبه تورم في الجفون. اللي عنده اول ما يصحى من النوم يلاقي جفن عينه مورم ومنتفخ. ايه تاني؟ الناس اللي عندهم فشل في عضله القلب، دول مشهورين قوي ان هم ممكن يجوا بتورم في القدمين، ممكن يجوا باستسقاء زي ما احنا اتكلمنا قبل كده، وممكن يجوا كمان بارتشاح في الغشاء البلوري. كل ده ممكن يجي للناس اللي عندهم فشل في عضلة القلب. هل في حاجات تانية ممكن تورم الرجلين؟ ممكن. لو مثلا واحد بياخد ادويه معينه، الادويه دي شهيره قوي انها ممكن تعمل تورم في القدمين، زي الانسولين. الناس بتوع السكر اللي بياخدوا انسولين، الانسولين بيحبس الميه في الجسم فممكن يعمل تورم في القدمين. زي بعض ادويه الضغط اللي بنقول عليها كالسيوم شانل بلوكرز، زي النورفاسك مثلا، نقول اسمه كده عشان الناس تبقى عارفوه، اللي بياخدوه يعرفوه يعني. ده برضه من الحاجات اللي ممكن تعمل تورم في القدمين. طيب دي الاسباب. طيب نشخص ازاي موضوع ورم القدمين ده؟ اول حاجه لازم استبعد الاسباب العامه اللي هي ايه؟ يعني لو واحد شاكك مثلا ان هو واحد عنده تليف في الكبد، لازم اعمل وظائف الكبد، لازم اعمل موجات صوتيه على الكبد، تعرفني على طول في ساعتها الراجل ده عنده مشكله في الكبد وهي اللي مسببه التورم ده. برضو الكلى، وظائف الكلى، الموجات الصوتيه اللي على الكلى تقول لي برضو الراجل ده عنده مشاكل في الكلى. القلب، موجات الصوتيه على القلب والايكو
يقول لي كفاءة عضلة القلب دي اخبارها ايه، واذا كان التورم في القدمين ده سببه مشكلة في القلب ولا لا. طيب نخش على الحاجات اللي هي بسبب الرجلين. لو واحد عنده مشكلة في الأوردة بتاعت الرجلين ممكن يبقى السبب ايه؟ نعرفها ازاي يعني؟ نعرفها ان احنا بنعمل حاجة اسمها دوبلر على الأوردة بتاعت القدمين. لما اعمل الدوبلر ده اشوف هل الأوردة دي مسدودة، هل فيها جلطة، هل فيها اي حاجة، اقدر اشخص المشكلة دي. طب علاج الورم ازاي؟ يبقى هو بيجي العيان كل تفكيره ان هو عايز الورم الرجليه ده يختفي. هو مش مهم عنده الورم ده يبقى وراه ايه، مهم قوي ان الطبيب يفهمه، يقول له الورم ده دي علامة لوجود خلل سواء كان في رجليك نفسها او في جسمك بصفة عامة. فمهم جدا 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 ان احنا نعرف ايه سبب الورم ده ونعالجه. علاج الورم سهل، ممكن اديك دواء ينزل المية وتقلل الملح في الاكل الورم يروح، لكن المشكلة اللي ورا الورم ايه. فمهم جدا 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 في علاج تورم القدمين ده ان انا اعالج سبب تورم القدمين. ده مهم قوي. اشوف عندك مشكله في القلب، عندك مشكله في الكبد، عندك مشكله في الكلى واعالجها، عندك جلطه في الرجل ناخد ادويه للسيوله معينه عشان تداوي الجلطه دي. ومهم جدا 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 ان انا اعالج سبب تورم القدمين، لان انا لو ما عالجتش سبب تورم القدمين ده ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل بمنتهى البساطه بعد الدواء بتاع مضر البول ده ما مفعوله هيروح، واخد بالك ان الرجلين هتعبي ميه تاني. طيب حاجه مهمه قوي لازم نقولها قبل ما نختم، هو ايه خطوره تورم القدمين ده؟ ايه يعني مشكله يا عم رجلين تورم، شويه ورم في الرجل يعني ده هل ده ممكن يعمل مضاعفات؟ طبعا ممكن يعمل مضاعفات. وجود الميه في الرجلين ده يعتبر بنقول عليه ايه؟ مكان خصب للميكروبات والبكتيريا انها تسبب ما يسمى بالالتهاب الخلوي. والالتهاب الخلوي ده خطير جدا. يبقى شكله عامل ازاي؟ تبص تلاقي بقى الورمان ده ابتدى يجي عليه احمرار شديد والم، فيبتدي المريض يشتكي من رجليه محمره وانها بتألمه، وممكن يبقى معاها كمان ارتفاع في درجه الحراره. ايه خطوره الالتهاب الخلوي ده؟ الالتهاب الخلوي ده ممكن لا قدر الله يعمل تسمم في الدم، وده يعمل هبوط في الدوره الدمويه ووفاه. فده مهم جدا ان انا لو لاحظت المريض اللي رجليه مورمه ده ان رجليه ابتدت تحمر، وبعض الاحيان تلاقي كمان انها ابتدت تعمل زي فقافيق كده وتطلع ميه، فلو لقيناها ابتدت تحمر بالمنظر ده لازم على طول استشير الطبيب، لان ده بيحتاج مضادات حيويه شديده جدا عشان الاحمرار ده يروح وعشان ننقذ المريض ده ان يحصل له تسمم دم. في بعض الناس اللي ما بتقدرش تسيطر على الالتهاب الخلوي ده، كل شويه المريض كل اسبوع والتاني جاي له التهاب خلوي، لازم نديهم بنسلين طويل المفعول كل شهر، حقنه كل شهر عشان نمنع الالتهاب الخلوي ده ان هو يتكرر. اتمنى ان تكونوا استفدتم من الحلقه دي. لو عجبتكم طبعا بتعملوها لايك، ما تنسوش تشاركوا الفيديو ده على الواتساب وعلى الفيسبوك مع اصدقائكم. اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله.